السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في صحة وسعادة واحسن حال. قبل ما تشوفوا الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل مننا كل جديد. وقبل اي حاجة طبعا نصلي على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. دلوقتي بقى يا جماعة احنا بدأنا خلاص في مرحلة الجد. بدأنا في ان احنا بصوا واحنا عدينا مراحل كتير، بس يعني ايه بنحاول ان احنا نوريكم ان احنا ايه اللي احنا عملناه بالظبط، وايه اللي تم وايه اللي قمنا بيه كله. يعني بنشارك معاكم كل اللي احنا عملناه، اللي هو ان احنا خلينا ايه وفضينا ايه وعملنا كل حاجه، والفيديوهات هتنزل لكم واحده واحده كده بكل اللي احنا عملناه بكل التفاصيل. طبعا اكيد في فيديوهات منها نزلت لكم واحنا والصناعيه بدات شغل. فاحنا الفيديو اللي احنا بنقدر ان احنا نمنتجه وننزله، يعني ايه بيبقى ايه، يعني اللي بيجي قدامنا بنحاول ان احنا ننزله لكم. تمام. دلوقتي بقى طبعا ايه احنا جينا في مرحله ان احنا كنا بنفضي في الفيديو ده، كنا بنفضي النيش، لان انا عديت المرحله دي اصلا. يعني الفيديو دوت المفروض كان نزل لكم من بدري، بس عبال ما وصلنا له كنا احنا عدينا مراحل كتير يعني من اللي احنا عملناها. تمام. احنا دلوقتي بقى كنا بنفضي النيش. هو العذاب كله في النيش. اه فضي النيش يا محمد. انا عايزه اقول لكم ان شيل النيش النيش يا من محمد. ساعه ما فضيته والله فضيته وخلاص خلصنا. بس لسه في تشطيبات لسه ما خلصتش، وكمان لسه ما رصتوش. يعني بصوا زي ما بيقولوا ايه، العمار في سنه، الخراب في ثانيه، والعمار في سنين. انتوا فاهمين؟ حسيت ان احنا بص كل حاجه خربت مره واحده. بص يا رب كده ما يجيب خراب لاي حد يا رب. بس فعلا البهدله بتبقى مره واحده، بس تيجي تعدلي البهدله اللي بهدلتها دي بتحس ان انت ايه بتبصي بتحاربي صعب والله. فربنا يكون في عون بصراحه اللي بيجدد زينا كده واحنا قاعدين في نفس المكان، خلاف ما بتكوني بتجددي وانت في مكان تاني. لا بصوا يا جماعه، خليكم شاهدين، اهو بتشغلني انا ارص لها، هما يجيبوا وانا ارص لهم. بتحملني المسؤوليه خطيره جدا لا جدا. مش بحملك ممنوع المسؤوليه. الاقتراب عند النيش يا جماعه. ده اكيد ده مش عندي لوحدي، ده الوطن العربي كله كده اشهدوا بس، الا عشان النيش النيش. دي من يوم ما اتجوزتها انا ما خدتش منه كوبايه. بس هي شاطره، بس كل ما تيجي تغسله ولا توضبه اكثر تكسر كوبايه. كوبايتين 3 كده يعني. ومش راضيه تديني، قولوا لها والنبي تديني مج انا ولا حاجه. مديالك مج يا اللي محمد، وصل هنا يا جماعه، والله وحياة مديالك ابوك مج. وحياة الغالي عندكم لو تكتبوا لها والله اديله مج بتاع قهوه ومج بتاع شاي ومج بتاع نسكافيه. لا والله مدياله، والله مديالك والله. المهم بقى يا جماعه كده احنا كنا بنفضي احنا طبعا كنا بنفضي النيش بقول لكم. فهو قاعد بقى محمد بياخد مني وبيرص عشان ايه، الاولاد كانوا معانا وماسكين ان يعملوا هم كمان. فطبعا بنعمل بحذر جامد عشان ما حدش يكسر حاجه وكده. فجبنا اطباق بصراحه شحت كمان من جيراني والله، اطباق كتير كبيره يعني عشان خاطر تاخد معانا كميه من النيش، مع اني والله بصوا حطينا في حاجات كتير برضو. واللي وصل هنا برضو يخلي باله ويركز ان في فيديو هينزل، هيكون في تحدي بيني وبين غادة، وهيكون الحكم في التحدي ده وانتم اللي هتقولوا ايه هو العقاب، وانتم اللي هتقولوا لو فاز. تحدي ايه؟ التحدي لو قدرت ترص النيش ده. طب ما انت عملته قبل كده ورصيته. لا انت ما رصيتهوش قبل والله كده. رصيته وعملت التحدي ده. ما علينا، ما كانش من تحدي اوله يعني. لا التحدي فعلا ما كناش عاملين تحدي. لا افكرك انا كنا عاملين فعلا التحدي، بس التحدي ده كان ايه، ده هيبقى خلاف ده خالص. ليه بقى؟ التحدي اللي فات كان اللي هو انا كنت رصه ضرفه انتوا فاهمين؟ كنت عامله ضرفه وبعدها بيوم ضرفه وبعدها بيوم ضرفه. المره دي هيبقى اصعب شويه في ايه بقى، ان انا لما النيش كله مره واحده، فكون ان انا ارجعه زي ما كان المهم عشان ما الاول. انتوش في تحدي بيني وبينك ان قدرتوا ترصيه ان شاء الله وكان بشكل جميل، وحبايبنا عيلتنا قالوا ان بصوا يا فعلا جماعه جميل، هيبقى ليكي مفاجاه جامده. ان قال وحش يبقى انت هتتعاقبي. ان شاء الله يرجع زي ما كان، وكل حاجه ترجع زي ما كان. وان شاء الله كل حاجه احنا عملناها هتنزل لكم في الفيديوهات طبعا واحده واحده كده. ويا رب اللي احنا عملناه ينول اعجابكم كده ويبقى كده بصوا حاجه كويسه، ويبقى ذوقنا حلو يعني. ومحدش يعني بصوا يعني مش عارفه اقولها لكم ازاي، بس يبقى ذوقنا حلو يعني. يا رب اللي احنا عملناه يعجبكم، لان احنا قلنا لكم ان احنا عيله واحده، وان احنا مع بعض على الحلوه وعلى المره. فاحنا بنعتبر ان كأن انتوا يعني بص شفتوا لما انا كنت عماله اقول لكم اكتبوا لي يا جماعه ايه الالوان وان انا اعمل ايه ولا كده، والله كنت كأني يعني انتوا اللي هتسكنوا مش انا. انتوا فاهمين؟ كأن الحاجه دي بتاعتكم مش بتاعتي، وهي فعلا بتاعتكم مش بتاعتي، لان القناه بتاعتنا محتوانا كله ان مثلا روتينات او تنظيف او تغييرات او تحديات او كده. احنا بنحس ان احنا انتوا وانتوا احنا، انتوا فاهمين ان احنا ايه مع بعض.
ان احنا يعني بصوا عيله واحده يا جماعه. تمام. طبعا هنا ايه كالعاده ساعتها سيف سابنا وكان نام، ما عملش معانا اصلا في النيل، واحمد وميار ايه اصمموا واصروا انه يساعدوا معانا، فباباهم كان بياخد منهم وانا كنت بعمل حاجات تانية. والله العظيم انا بص اليومين دول قسما بالله مفحوته فحته السنين، يعني الحمد لله كده، ربنا يعدها يا رب كده على خير بس ونكمل على خير، لان بصوا احنا تعبانين قوي يعني فوق ما تتخيلوا كده. التوضيب والتجهيز خلي مش بالكم يا بالسهل. جماعه ان انا والله يعني ممكن يعني ارفع هدومي او كده زي ما انا عملت دلوقتي، لان انا كنت في هدومي مبلوله، عشان بس ما حدش يجي يقول لي انت مش عارفه ايه ولا كده. انا كانت هدومي مبلوله وكنت لابسه تحت حاجه سمراء بنطلون خروج يعني، بس عشان خاطر ايه كانت هدومي مبلوله وبتنقط، قاعده ارفع لاني بتنقط ماشيه بنقط ميه اصلا والله. وكنت بصور يعني احنا بنصور وانا مش واخده بالي اصلا ان وبنمسح. التليفون بيصور. لا لا انا مش واخده في بالي فعلا ان التليفون بيصور، مفكره ان هما بيصوروش والله، فين وفين لحد ما ابو ميار قام قال لي احنا بنصور على فكره، انتوا فاهمين؟ فما كنتش واخده بالي، انا كنت واخده بالي ان احنا بنصور وبنفصل وبنصور وبنفصل وكده، لا وبعدين لان انت التصوير ما فيش صعب. حاجه اصلا كانت والله لابسه مخله يعني. بنطلون طيب تحت خروج. لا هيبقى ليكي مفاجاه جامده جدا لو عرفتي ترصي النيش ده. ان شاء الله هرصه باذن رصه الله، ما تمام. تقاطعش انت بس. المهم يا جماعه تنسوش بقى، تصلوا على سيدنا ينفع الحبيب اساعدها المصطفى في عليه اشرف الصلاه الترصية؟ الخلق. والسلام. ميارة تخش تعدي معانا ايه، مش تقولي مش سلمي طيب على الناس. ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ المهم بقى يا جماعه ان انا ايه كنت بسيبهم طبعا وبروح الم في مكان تاني، لميت المكتبه ولميت اللي هو المفارش كلها اتغسلت ميار كانت بتساعدنا بصراحه، والاولاد كلهم ونشرتها. بصوا كانوا اه شغالين اهم. بصوا احنا يعتبر الشقه اتعملت، بصوا يعتبر كاني بتعملي حاجتك من اول وجديد، بس ايه كدهانات مش من اول وجديد ان احنا كسرنا وهدينا وعملنا، لا احنا ما كسرناش بصراحه يعني. ادعوا لنا ربنا يفرجها كده علينا يا رب، ونعمل معاكم كل حاجه حلوه باذن الله، وتنكوا كده معانا، وربنا كده تبقى عيلتنا دي اكبر عيله في الدنيا يا رب، اللهم امين، بدل ما هي عيله صغيره توصل تبقى بصوا المليون والاتنين مليون والتلاته مليون، احنا معاكم اللي بصوا لما لا نهايه. واحلى ناس واخواتنا وحبايبنا اللي بنخصهم اللي بيخشوا لنا في التعليقات اسم عشان مش هقول اسم وانسى اسم، بس كلكم كل اللي بيخش لنا كلهم على في راسنا التعليقات من فوق. بيدعمنا في التعليقات. بصراحه في ناس مميزه جدا، كل اللي بيدعمنا في التعليقات ده على راسنا من فوق، لان دول فعلا الاخوات والسند والظهر فعلا في الدنيا. كلهم ناس محترمين وعلى راسنا، وربنا ما يحرمناش منهم ولا لا يحرمنا منهم ولا يحرمهم مننا، احنا الاتنين نتنينا مع بعض على طول. انتظروا بقى الفيديوهات اللي جايه هتبقى جامده جدا ان جدا شاء ان شاء الله. الله، هيبقى فيها ترتيبات يلا انزلوا هنشارككم اشتركوا في كل حاجه. القناه وفعلوا زر الجرس ننزل لكم كل جديد. ودعوه بقى كده حلوه من كلنا كده ان احنا نخلص على خير، وربنا كده يكرمكم ويكرمنا يا رب، ويبعد عنكم اي شر، واللي نفسه في حاجه ربنا يحققها له يحققها له، واللي نفسه كده ان هو يجدد كده زينا كده ويعمل حاجات حلوه كده زينا، يجدد اللي هو نفسه فيه، وكل اللي بيتمنى حاجه ربنا يحققها له يا رب. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.